مولر، ما الأمر؟ رويس، لقد أحضرك الله في الوقت المناسب. أنقذ السمعة ديال الألمان غطيح. حنا بجوجنا غنتقساو، ما يمكنش. لا طاحت نهزوها، راه هتلر مخلي الرجال. علاش درتيها مسخوط؟ وما سمعتيش قالك باغي ينقذ السمعة وما داويش عليه هوايا. علاش ضربتيه بالسينية ديال البطولة؟ ها؟ السينية؟ وما شعرتش دبرش عليها مع خليفة اليوم يخالف معاك القوانين، حتى لا ما يقدرش يزابي معاك. اصلا هاد السينيه عندنا منا بزاف. ديري يشوفك دبرتي عليه. ما تقول لي والو عن السينيه، غنجيبو ليه الشامبيونز ليغ غيبات يزغرت. زعما في ال retour نقدروا نتقلبوا على الدورتموند. باقا كتفكرها في ال demi-finale تحسبها مربوحه. دابا فكر ليا في ال finale، وصراحة غندخلو عندنا الحديقة ما كاينه سلاحف النينجا. طيح اكثر من النايض وما تبقاش تضيع الكواره اللي تنعطيك. اما الدورتموند راه عندي ال mot de passe ديالي. ويلي شنو هو ال mot de passe؟ قرب نقول لك سنة دي بيني خطه. ديري على خطه. شوف ديال طوطو هاد finale. صافي حي finale وصافي صاحبي انت مكشوف صاحبي. ديري ما غنمشي تا غيشري لي خليفة شي قصر. ديري رويس ناض وهرب الطاهر ما تلفتش وراك.